لو احنا خدنا بالنا ان قبل كده احنا بنكسكيوت ستيتمنتس ورا بعض، لو احنا عايزين نزود الكومبلكسيتي بتاعه الكود بتاعنا شويه ونخلي الكود بتاعنا كل مره بيكسكيوت مش بيمشي في نفس السيكونس، مش بيعمل نفس الاوتبوت، هنبدا نستخدم الاف كونديشنز. يعني هنقول ادي الكود اهو، يجي عند نقطه معينه هديله تيست، التيست ده يا هيرجع ترو يا هيرجع فولس. لو رجع ترو فهروح اكسكيوت سم كود، لو رجع فولس هروح اكسكيوت another كود. وفي الحالتين بعد ما اخلص ده او اخلص ده هكمل البروجرام بتاعي للاخر. مثال مثلا x equal integer input enter an integer. if x percentage 2 equal 0 هبرنت even يعني الرقم زوجي. else يعني لو باقي اسمة x على 2 مش 0 معناه ان الرقم ده فردي. وفي الاخر هبرنت done with condition. طيب بدل ما نكتب في الشيل نبدا نستخدم فايل نكتب فيه البرنامج بتاعنا ونعمل له ريلودنج جوه الشيل، بان انا باجي اكتب هنا فايل نيو فايل. انا فتحت دلوقتي فايل جديد هكتب فيه البرنامج بتاعي x equal int input please enter an integer if x percentage 2 equal 0 وهعمل ايه؟ نقطتين فوق بعض شيفت سيمي كولون هدوس انتر. شوف خدت بالك ايه اللي حصل دلوقتي؟ لما انا دوست انتر ما نزلش تحت اف بالظبط، دخل تاب او 4 مسافات. ده بقى اسمه ايه؟ اسمه بلوك ايدنتيشن. بايثون بتستخدم البلوك ايدنتيشن بالفور سبيسز او التاب علشان تقدر تحدد كل بلوك هو منتمي لانهي سيتويشن. يعني مثلا if x percentage 2 equal 0 لو الشرط ده ترو اكسكلوسيفلي هينفذ الستيتمنت اللي تحت الاف داخله لجوه 4 مسافات. تعال نكتب هنا print even. طيب دوست انتر تاني لقيته نزلني تحت برنت ما زال ب4 مسافات. انا دلوقتي خلاص كتبت كل اللي انا محتاجه هنا، يعني انا مش محتاج اكتب اكتر من كلمه even هنا. هعمل ايه؟ هرجع باك سبيس. باك سبيس رجعتني على طول 4 مسافات. اللي انا هبدا اكتبه دلوقتي هيتنفذ في حاله ان الشرط ده مش ترو، لان انا هكتب هنا ايه؟ else معناه ايه؟ معناه ان حصل ايفالويشن للاكسبريشن اللي فوق ان x percentage 2 equal 0 والشرط طلع ايه؟ false. فانا هبرنت ايه؟ odd. انزل لو انا كتبت حاجه هنا برضو ايه اللي هيحصل؟ الحاجه دي مش هتتنفذ الا لو الشرط اللي بعد الاف طلع بفولس. طيب انا بقى ايه؟ هعمل باك سبيس. اللي انا بقى هكتبه دلوقتي في جميع الحالات هيتنفذ سواء الشرط كان ترو او فولس. هعمل print done with conditional. بس انا كده كتبت البرنامج بتاعي. محتاج اعمل ايه؟ محتاج اسيف الفايل ده على الهارد ديسك بتاعي وبعد كده اعمل له لود جوه الشيل ورن. هنعمل كوماند اس اسميه conditional سيف مثلا ديسكتوب. اجي هنا اعمل له رن موديول F5. ايه اللي حصل؟ دخل على طول على اللوكيشن اللي انا مسيف فيه الفايل بتاعي وعمل له رننج وبدا يكسكيوت الكوماندز اللي انا كتبتها. بليز انتر ان انتجر. فانا هكتب له كام؟ 4 ده رقم ايفن، فانا متوقع اللي هيحصل هيكتب لي ايفن وبعد كده هيكتب لي done with conditional. فعلا حصل done with conditional بعد ما كتب لي ان هو ايفن. طب تعالى بقى نجرب ان احنا نخش في الالس، يعني ندخل له رقم odd. نفتح الفايل بتاعنا ونعمل له run وندخل له رقم odd، ندخله مثلا 15. دوس انتر. كتب ايه؟ كتب odd ودone with conditional. هنا الجزء ده اتغير من برنامج للتاني بيزد على ان الشرط هنا كان ترو وهنا الشرط كان فولس. الشرط هنا كان ترو فطبع برنت ايفن، الشرط هنا كان فولس فطبع برنت اود. وفي الحالتين طبع برنت دان ويز كونديشنال. ليه؟ لان الايدنتيشن بتاعها كونسيستنت مع البرنامج، فهي كده كده هتتنفذ سواء دخلنا في الاف وخرجنا منها سواء دخلنا في الالس وخرجنا منها. تعالى كده نخلي الجزء الاخير من عندنا اندنتد. خش تاب جوه. شايف اللي حصل هنا؟ حصل اندنتيشن. برنت دي بقت جوه البلوك بتاع الس. تعالى بقى نعمل ران دلوقتي. لو انت خدت بالك في هنا done with conditional اتطبعت. لما هدخله دلوقتي 4 مش هتطبع صح. ليه؟ لانه مش هيشوف الجزء ده الا لو دخل في الالس. ليه؟ لان الجزء ده موجود جوه الاندنتيشن بتاع الالس. هيظهر دلوقتي لو انا عملت ران لنفس البرنامج واديت له رقم اود 7 مثلا. شوف عمل ايه؟ done with conditional طبعها على ايه؟ لان احنا جوه نفس الاندنتيشن. طيب غير ان الانديشن هو جزء من اللغه فهو من اجمل الطرق اللي تخليك بمجرد ما تشوف الكود تعرف الاستراكشر بتاعه عامل ازاي. طيب في حاجه عندنا بقى ايه اسمها nested conditionals. nested conditionals يعني conditionals جوه بعض. if x percentage 2 equal 0 هو هنا مش هيدخل جوه البلوك ده الا لو الرقم زوجي باقي الاسم بتاعه على 2 بكام؟ بزيرو. طيب دخل هنا مش احنا عملنا اف؟
هيلاقي نفسه داخل على اف تانية. if x percentage 3 equal 0 هيعمل ايه؟ هيبرنت divisible by 2 and 3. يعني لو الرقم بيقبل الاسم على الاثنين ودخلت عملت تشيك على الرقم بيقبل الاسم على 3 فهيطبع لي ايه؟ هو بيقبل الاسم على 2 و3. طب لو ما بيقبلش الاسم على 3 فهو اوريدي قبل الاسم على 2، فهقوم مدخله هنا في الالس واقوم قايل له it is divisible by 2 and not by 3. طيب بعد كده else if x percentage 3 equal 0 هقوم قايل له divisible by 3 and not by 2. ليه انا قررت ان هو بيتقسم على 3 مش بيتقسم على 2؟ لان انا سالته الاول هل باقي الاسم على 2 بزيرو، فهو قال لي لا، ده اللي دخل ال if تفرق ايه عن الالس. لو انت خدت بالك البروجرام اللي فات انا كنت كاتب else دي بتتنفذ اللي فيها whatever ايه القيمه بتاعت الاكس، يعني لو الاف ما اتنفذتش فكده كده الالس هتتنفذ، انما اف هي تعتبر شكل الاف، يعني لو الاف ما اتنفذتش هيروح للاف ويكسكيوت كمان اكسبريشن. طب لو الاكسبريشنز ده مش ترو فهو مش هيعمل اي حاجه. يعني تعالى مثلا نعدل شيء في البرنامج ده، خليه مثلا هنا x percentage 2 اف x percentage 3 equal 0 divisible by 2، وهنا هقول له divisible by 3. نمسح دي. طيب تعالى بقى نرن. طبعا اول ما يرن هيقول لي ان هو عايز يعمل سيف للموديول، سيف. لو دخلت له 4 هيقول لي ان هو ايه؟ divisible by 2. طب تعالى نرن تاني، عايز اقسم على الثلاثه 9 divisible by 3. طب في بقى تريك دلوقتي، لو انا اديت له رقم 6 بتقبل الاسم على 2 وفي نفس الوقت بتقبل الاسم على 3، هيطبع لي divisible by 2 ولا هيطبع لي divisible by 3؟ لا، في الحاله دي هيطبع divisible by 2 بس. ليه؟ لان اف كونكتد باف. في الحاله اللي هو بيكسكيوت فيها اللي جوه الاف كونديشن مش بيبص على بقيه اف او الالس او ما الى غير ذلك، لان خد بالك انت ممكن تعمل اكتر من اف. هو وانس ان هو عمل اكسكيوشن لاي بارت من الاف كونديشنز فهو مش هيبص على بقيتها. يعني تعالى نرن نفس البرنامج تاني ونديله رقم بيقبل الاسم على الاثنين وفي نفس الوقت بيقبل الاسم على الثلاثه. نديله سنه 6، شوف قال لك بس ايه divisible by 2. طيب هنا بقى هنديله رقم لا بيقبل الاسم على 2 ولا بيقبل الاسم على 3 ونشوف الاوتبوت بتاعه هيكون عباره عن ايه. لو اديت له 7 شوف بقى اللي هيحصل، مش هيطبع حاجه اصلا، خلصت خلاص. ليه؟ لانه عمل تشيك على الكونديشن بتاع الاف اداله فولس، عمل تشيك على الكونديشن بتاع الاف اداله فولس، كمل بعدها لقى ان البرنامج خلص فهو عمل اكزيت للبرنامج من غير ما اكسكيوت اي حاجه. ودلوقتي هنتكلم عن الكومباوند بوليانز. البرنامج ده بكل بساطه بتديله قيم 3 ارقام وبيطبع لك اقل واحد فيهم. هنا بتقول له لو الاكس اصغر من الواي والاكس اصغر من زد فطبيعي ان الاكس هي الليست. طب لو الكونديشن ده مش ترو، يعني الاكس مش اصغر من الواي ومش اصغر من الزد، فبالتالي انا عرفت ان الاكس مش اصغر حاجه. ممكن تكون الاكس اصغر من واي بس اكبر من زد، ممكن تكون اصغر من الزد بس اكبر من الواي، المهم ان هي مش اصغر من الاثنين مع بعض. عشان نرجع نفتكر ان الاند بترجع ترو امتى؟ لو التو سايدز بييفالويتوا ترو. فلو الاف دي ما اتحققتش فده معناه ان اتليست 1 من السايدز دول مش بترو، فهينزل يتشيك على الاف كونديشن اللي تحت. لو الواي اكبر من زد بترو فده معناه ان الواي هي اقل حاجه. ليه؟ لان هو احنا اتاكدنا من فوق ان الاكس مش اقل حاجه، فخلاص هو الموضوع بقى بيني وبين الواي والزد. فلو الواي اصغر من الزد هيبرنت ان الواي هي الليست. طب لو لا ده حصل ولا ده حصل فطبيعي مين؟ ان الزد بقت هي الليست. جاست كومباوندد بوليان ان احنا نقدر نعمل مور كومبلكس بروجرام باستخدام كل التولز اللي احنا اتعلمناها لحد دلوقتي.